فاش كيسمعك الناس قاري في لا فاكولتي تيحطك ديريكتومون في واحد لا كاتيجوري ديال الناس اللي بالنسبه ليه انكومبيتون ماشي بروفيل ما كيعرفش يدوي ما هادي سي با كيسيون ديال فين قريتي منين جيتي ولا شي حاجه سي هيستوار ديال شكون انت اون فيت بور مو لا فاك سي كتدخل كتقرا راسك كتاوتو فورما راسك باش كتخرج البروفيل اللي انت باغي. حسن الفجاح 24 عام منسق في جمعيه كتدعم المقاولين واليوم نعاود لكم كي درت ليها. سي فري كو لا فاك تدخل ليها وغادي غتدخل في واحد لو ترو نوار كدوز كتلقى واحد الناس اللي كيبقاو جالسين غير في البوفيت حاطين الكارطه كيدخلوا لونفي تيجلسوا اللور يبقاو غيضحكوا. الا كان شي واحد باغي ايفيتي هادشي راه تري فاسيل اي سي كيسيون دو نتا شنو باغي دون لا ميزور او اختار الناس اللي غادي يزيدوا بك القدام واختار الناس اللي احسن منك. حاول تعمر وقتك بديزاكتيفيتي اللي مزيانين دي كور لا ليكتور عرف راسك فين غادي تبدا تراجع عرف راسك فوقاش غتراجع وحاول تادابتا بارابور اسكيليا حيت ما عمر شي واحد ما كيلقاها مقاده. كنت كنقول غادي نمشي نبقى نعاود لي زيكزيرسيس اللي كيداروا وصافي زعما ما كنحاولش نفهم الدرس كنوجد ليكزامي سي تو. دوزيام سيمستر ما تفاليداوش ليا دو موديول جاتني في شكل لقيت واحد 3 ايام ساد عليا في البيت من تماك صافي طرا لو ديكليك ديال لي زيتود حطيت اون ميثودولوجي ديال القرايه اللي ماشي ليميتي لي زيكزام مي بلوس الفهامه. كنسالي الكور ديالي مثلا اليوم كنمشي ندخل لو ميم سوار او لو لوندومان غير كنعاود نقراه كنحط لي بوين اسونسييل وبيان سور كاينين لي ريشيرش عاوتاني سور انترنيت كنت كندخل وكنتبع دي موك كنبدا ناخذ فيهم حتى هما دي كونسيبت سوبليمونتير اللي تيعاونوني من بعد في القرايه اولا دو مانيير جينيرال في لافي. لابرونتيساج ماشي ليميتي يعني ماشي اليوم لو كونسيبت اللي تعلمتيه اليوم راه صافي راه غيبقى فيجي في لو طون. داكشي اللي قريناه في اليونيفرسيتي في لا ميم بيريود كنمشي نقرا دي تروك في دي سيت اولا كنقراهم في يوتيوب كنلقى سي دي كونسيبت اللي تبدلوا دازوا لحاجه واحده اخرى. خلاتني نتبدل اون طونك بيرسون باسكو على ليبوك فاش كنت دخلت كنت اون بيرسون تيميد ما نقدش نوض قدام الناس نهضر اولا ندوي مع ناس اللي كبر مني اكسيتيرا. دونك تماك فاش دخلت سيتي برينسيبالمون باش نتشالنجي راسي. ما جاي سالي العام حتى لي مونبر ديال ليكيب قالوا لي بغيناك انت اللي تولي شاد ليكيب تو اي كابابل دو موني ليكيب لواحد لي ريزولطا اللي مزيانين. خرجنا واحد لي 5 بروجي دو منهم ولاو دي زونتربريز مي سكي ايتي لو بلوز انتريسون في هاد ليكسبيريونس كامله سي با فورسيمون لي ريزولطا مي كيفاش انا وليت من بعد. دس من اون بيرسون اللي كانت كيف ما قلت تيميد اللي كتقد تدوي ديفون 3000 بيرسون elle parle sans problème. Responsabilité. Il a dit que c'est pour qu'on parte jusqu'au bout. Il a dit que là, ça veut dire que après tu t'engages à affiner mes compétences design graphique, sachant que ma créature جات اون اوبورتونيتي ديال ريزون انتربروند اللي كانوا كيقلبوا على اون بيرسون اللي غادي تكلف بلابروش ديال لي بورتور دو بروجي واللي غادي تعاونهم ان بتي بو في لورغانيزاسيون ديال لور ايدي ديال لور بيزنس بلان اكسيتيرا. سيتي ان بوست اللي طالبين فيه 2 ans d'expérience chose اللي ما كانتش عندي si je n'avais pas eu داك l'expérience associative je pense pas que j'aurais eu ce poste surtout que c'est un poste de responsabilité اللي خصك تكون autonome كاع داك les compétences que j'ai acquis entrepreneurial managérial humaine ils étaient nécessaires pour avoir داك le poste raison entreprendre. ما غاديش نسمي لو مو معرفه ولا غادي ندفعك مي غنسميه لا ريكومونداسيون. مثلا في الخدمه وقالوا لي بغينا نخدموا اون بيرسون او ان ستاجير جي با مال دو فوا او هاد لو تروك هذا قلت لهم جو بو فو ريكوموندي دي بيرسون سي دي بيرسون اللي كنت داير فيهم الثقه اللي عارفهم فاش غادي يدخلوا غادي يحمروا لي وجهي يعني ماشي غادي يدخلوا غادي يخويو بيا. راه دايوغ ميم بور هاد لونتروتيان هذا راه سي سيتي با اون بيرسون اللي انا رونديت ليها سيرفيس او حتى هي كتعرفني اكسيتيرا راه ما كنتش غطاقيني نهار كان لو بوست. سي كوم سا كتكون مزيان مع ناس هما تيكونوا معاك مزيان اكسيتيرا. لي مو تكنيك راه كاملين كيتستعملوا في فرنسا صعيب باش تلقى الترجمه ولا صعيب باش ايشونجي غير بالعربيه. ما نكذبوش على راسنا المغرب بحال هكا زعما اون ان بيي اللي كيهضر غير بالفرنسي في لو سيكتور بروفيسيونيل دونك الا ما كنتيش كدوي فرونسي راه تيوغ بوكو ديفيكولتي باش انك ايشونجي مع ناس واحد اخرين. لافنيغ انا كنظن حتى لونجلي غتولي اون نيسيسيتي زعما الا بغيتي تكون كومبيتيتيف في لو مارشي راه خصك تكون عندك لونجلي وكاع النوليدج كلشي راه كاين اون اونجلي اكثر من الفرنسي كاع. جو بونس كو غنمشيو في هاد لا ترانزيسيون دونك من دابا بنادم يبدا يتبريبارا لها. في لافاك ما بقيتش كنلعب حيت صافي عمر ليا وقتي ما بقاش كيبان ليا الوقت اللي جو ما كتبقاش عندك هذيك لاديكسيون. بزاف د الحوايج تبدلوا فيا في داك ليكسبيريونس فريمون بزاف بحال دخلت حسن وخرجت حسن واحد اخر اللي بواحد لا فيزيون واحده اخرى وبواحد لوطر فاسون دو فوار. دخلتي حسن وخرجتي حسن جدا. فوالا اكزاكتومون.